الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. سبحان الله. خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. ما شاء الله. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. ما شاء الله ما شاء الله. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله سبحان الله سبحان الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله ما شاء الله ما شاء الله. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه